المولات، المكان اللي الكل بيشتري فيه أغراضه، وهو المكان اللي الناس بتدور فيه على العروض. بس يا ترى كيف يتم تصميمها وتوزيعها؟ هذا اللي بدنا نعرفه هذا الفيديو. خليكم معي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. طبعا من المعروف إنه المول أكثر مكان فيه عروض، وهو كمان أكثر مكان بتلاقي فيه منتجات خاصة بشركات عالمية وشركات محلية، فبالتالي كل الشركات بتنشر منتجاتها في المولات، لأنه هو المكان اللي بيجي فيه الناس علشان تشتري، ومكان طبعا بيكون فيه عروض. ومن الطبيعي طبعا أول ما تدخل على أي مول بتلاقي أول إشي الريسبشن، علشان أنت طبعا لما بدك تيجي تروح على المول بدك يكون في إشي أو تستعلم أنت وين المنطقة الفلانية، فبالتالي الريسبشن موجود في كل مكان، سواء رحت على الفنادق، سواء رحت على المولات، سواء رحت على المطارات، وين ما بتروح لازم يكون في ريسبشن. لذلك أهمية الريسبشن دايما مهم كثير بالنسبة للتصميم بشكل عام. طبعا بعد الريسبشن بيكون عندنا مساحة فاضية متغيرة حسب الفعاليات الموجودة في داخل المول، يعني في حال كان في مسابقة في المول بالتالي راح يكون في جائزة في هاي المسابقة علشان يشجعوا للاشتراك في المسابقة. يمكن على سبيل المثال تكون الجائزة عبارة عن سيارة، فبالتالي بيكون في سيارة في هاي المساحة الفاضية. طبعا مش شرط سيارة أو إشي أو مسابقة، ممكن تكون لفعاليات مميزة، ممكن يكون في احتفال مثلا، ممكن يكون أعياد معينة أو كذا، فبالتالي هاي المساحة دائما بتكون فاضية. وطبعا من المعروف إنه المول هو عبارة عن مشروع متعدد الوظائف، يعني مش وظيفة واحدة. بتلاقي فيه محلات أواعي، بتلاقي فيه أجهزة كهربائية، بتلاقي فيه محلات اتصالات، في أكثر من مكان أو أكثر من وظيفة بتكون موجودة في داخل المول. وبيتم توزيع هاي المحلات حسب وظيفتها، بيتم توزيع عناصر المشروع على أجنحة تتفرغ من مراكز توزيع رئيسي، وتوزيع عناصر المشروع بحرية في فراغ واحد كبير وبشكل منتظم. الخروج عن قاعدة المألوف في التصميم المعماري، ووضع محلات جذب الجمهور في موقع يضمن تنشيط حركة الجمهور، وتصنيف المحلات المتخصصة مع بعضها، وعدم الخلط بين المحلات، مثل انك تخلط بين محلات اللحوم مع محلات الصناعية. إذا بتلاحظوا دائما بيكون محلات المطاعم مع محلات الترفيه بتكون دائما موجودة في آخر طابق من المول، لذلك طبعا لأنه الزائر بعد ما يلف المول بالكامل راح يشعر انه بحاجة لمزيد من الطاقة، بالتالي بده غذاء، فراح يضطر انه يطلع الى اعلى درجة او اعلى طابق اللي هو طابق المطاعم، وبنفس الوقت طابق الترفيه. طبعا مثل ما بنعرف انه الاولاد الصغار بحبوا اكثر اشي الالعاب، فبالتالي في المطاعم بتكون في صالة مشتركة مع الكل، يعني كل المطاعم بتكون عبارة عن صالة مشتركة، فبالتالي الصغار بيجبروا الأهالي إنهم يجلسوا لأطول فترة ممكنة في داخل المطاعم. في نفس الوقت طبعا راح يضطروا الأهالي إنهم يأخذوا الصغار على أماكن الترفيه، لأنه مثل ما بنعرف إنه مكان لا يقاوم مكان الترفيه بالنسبة للصغار، فلذلك دائما يوجد المطاعم بالقرب من أماكن الترفيه أو الألعاب بشكل عام. بالنسبة لارتفاع المولات تقسم إلى عدة طوابق، ويصل ارتفاع الطابق الأرضي من 4.5 متر إلى 5 متر، والطابق الأول والمتكرر 3.75 إلى 4.5 متر، والطابق الأخير من 3 إلى 4 متر. لازم الأخذ بعين الاعتبار أنه أغلب الزائرين بيستعملوا السيارات، فبالتالي لازم يكون في نسبة ما بين عدد الزبائن وعدد مواقف السيارات. أكيد طبعا المول فيه له ممرات، وهاي الممرات إلها أبعاد. أول إشي خلينا نبدأ بعرض الممرات التجارية، وبيتم تحديد عروض الممرات التجارية بحيث يكون مناسب لانتظار متسوقين وحركتهم. أما بالنسبة لأطوال ممرات تجارية يجب أن لا يتعدى الممر التجاري عن 250 متر، وإلا سوف يشعر المتسوق بالملل من طول الممر التجاري. طبعا دائما بنلاحظ أن الدرجات الكهربائية بتكون دائما موجودة في مداخل المولات عشان يمروا العملاء على أكبر كمية من العروض، وفي عناصر حركة بتتعلق بعدد الأشخاص الموجودين في داخل المول،
ويحسب 15 شخص من أجل مساحة 70 متر مربع. تتباعد بيوت الدرج مسافة من 25 إلى 30 متر. يمكن استعمال الأدراج في نفس الوقت كأدراج هروب، حيث يراعى في الإنشاء أن تكون مقاومة للحريق ومقاومة للعوامل الخارجية. توفير مجموعة من المصاعد بالقرب منها خدمات وحمامات. الآن بنيجي بالنسبة للإضاءة. الإضاءة، المول من المعروف أنه لازم يكون مزود بإضاءات مناسبة طبعا علشان يكون واضح بالنسبة للزائر. من أهم الإضاءات طبعا أول إشي الإضاءات الصناعية والإضاءات الطبيعية مثل ما هو معروف. والإضاءات الطبيعية اللي هي بتيجي من السقف. سقف المول طبعا بالعادة بيصنعوه من زجاج، ولذلك طبعا عشان يدمجوا ما بين الإضاءة الطبيعية والإضاءة الصناعية، فبالتالي دائما كمان هي نوع من التوفير. بيعملوا نوع من التوفير في حال النهار ما بيكون في إضاءات صناعية، بيعتمدوا فقط على الإضاءات الطبيعية. أما في حال الليل فبيقوموا بالاعتماد على الإضاءات الصناعية. وطبعا أهمية الإضاءات الصناعية لازم تكون موجودة أو شديدة الإضاءة من ناحية الممرات، لأن الممرات إذا في حال كانت الإضاءات مش شديدة فبالتالي رح تشعر الزائر بالاكتئاب. لذلك دائما الممرات بيصنعوها الإضاءة بيكونوا عاملين الإضاءة فيها كثير قوية أكثر من باقي المول، لأنه المول مثل ما حكينا ممرات، والممرات هي اللي لازم تكون مضاءة بشكل أكثر. ومن المعروف طبعا أنه المولات لازم يكون فيها نوع من الإضاءات الاحتياطية في حال أنه قطع تيار الكهربائي، لأنه المول بيكون فيه أشياء مش لازم تنطفي، لازم تكون تضلها شغالة. حتى من الناحية الأمنية لازم تكون الإضاءة فيها تكون شغالة، فبالتالي بتكون مزودة ببطاريات خاصة كمولد احتياط في المول. بس هذا كان كل شيء اليوم. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من اسس المولات وطريقة تصميم المولات وطريقة توزيع الممرات وابعاد الممرات بشكل عام. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب للقناة. نشوفكم فيديو جديد. سلام.